هذه الحادثة وقعت في 59، وكان بطل تاعها سي عبد الله. هذا السي عبد الله كان يخدم عند ال colon في باليا في هذاك الوقت. في هذاك الوقت عبد الله هذا كلا بزاف هذاك النهار، شا يدير؟ يدخل في وسط الدالية ويعطيها بخرية، حاشاكم عظم عافاكم. وهذاك الوقت يشوفوا ال colon ب les jumelles، يطلق عليه الكلب تاعو ورجعوا دم. قال له رفد علينا زبلك، رفد علينا زبلك وطير علينا، تم وش هنا. يرفد الزبل تاعو يقطع الواد بالقفا، يتلاقى مع المجاهدين الأحرار، يحروا البلاد، يحروا البلاد، يحروا البلاد فعلا، حقيقة حلوا البلاد. نفتخر ونعتز بهذا المجاهدين، ولكن لما رأوه في تلك الحالة المؤلمة المرزرية، الحالة الدموية اللي كان فيها، والله يا جماعة كان يشف. قالوا له واش بيك الحالة سي عبد الله؟ قال لهم راك تشوفوا واش صار فيا، ال colon حرش عليا الكلب على خاطر شخريت في وسط الدالية. قالوا له ما تفتخرش، ارفع راسك، ارفع راسك، ارفع راسك، الجزائر قريب تستقل. وخرا وين حبيت، اخرا وين حبيت، اخرا وين حبيت. تحيا بوتفليقه، تحيا بوتفليقه.